لعذر؟ لا والله العظيم ما لك عذر في هذه البلاد انك تخطي في الفاتحه، والله العظيم ما لك. ايش تسوي؟ تعال عند الامام يا رجل عليك انت واحذر وعليك المنتين من اولاد بنين وبنات وزوجتك تفقدهم قد يكون عندهم خطا. فاتحه بس قرأنا ثم يقرأ يتيسر ثم يرفع. وهذا كيف يرفع؟ يركع مكبرا كما أسلفنا التكبير والتسليم والجزم. التكبيرات تكون حالة انتقالك يا إمام يا مأموم يا منفرد كلنا. لا ندخل التكبيرات في الركن اللي قبله ولا الركن اللي بعده. فمن يفرق من يقول الله خطأ، والخطأ الآخر من يقول الله أكبر خطأ دخلها سمع الله كنت دخلتها إنما يكون حالة فيكبر قائلا الله أكبر يكون حالة ويقبض يديه يقبض ركبتيه بيديه المفضلة ويجافي يديه مجافاة ولا يديه ويكون ظهره مستوي مع رأسه فلا يشخصون ولا يصابون. مستوي لو وضع على سمع الله لمن حمده يقولها الإمام المنفرد سمع الله لمن حمده. الله يسمع اللي يحمده، لأن بعضنا يقول هم ليش يسمع. سمع الله لمن حمده. ويقول الجميع ربنا ولك الحمد أو ربنا لك الحمد أو اللهم ربنا ولك الحمد أو اللهم ربنا لك الحمد 4 سنين مرة ولا لكن لا تقول الشكر لا الشكر لا الأمر اشكره عقب العشر إلين الفجر وتقول الشكر لا الشكر لا، لكن إذا رفعت من الركوع لا تقول الشكر. ليه؟ لأن هذا الذي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه من السماوات ومن الأرض ومن بينهما ومن ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال عنه اللهم لا مانع لما أعطيت ولا مانع لما منعت الكلام كما يقول كلام دعم الكتاب أي هذا الكلام هذا. طيب ما عرفوا هذا الكلام. إذن لرب الحمد لرب الحمد لرب الحمد كبر لرب الحمد لرب الحمد حتى يسجد ثم يسجد يخر ساجدا على ركبتيه بالترتيب ثم عليها. وقد ورد الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بالسجود على 7 أعضاء على أطراف القدمين على الركبتين على اليدين على الجبهة والأشعار. أي عضو من هذه الأعضاء ما وصل إلى الأرض من غير عذر ما وصل إلى الأرض خلال سجوده فسجود هذا باطل. والمشكلة عندنا القدمين مشكلة القدمين يسجد على أطراف أصابعه يستقبل بها القمة ويمكنها من الأرض يثبتها بالأرض الشيطان في وراء يرفع رأسه